عندي سؤال هو في الغالب هيغير طريقة تفكيرنا كلنا عن بناء العضلات والتخسيس وكمية البروتين اللي الواحد محتاجها. بس رد بأمانة، يعني رد برأيك، حتى لو انت حد معروف في المجال وبتشتغل بطريقة خاصة مش عايز تقولها للناس، معلش رد على السؤال ده. هقول لكم الأول أنا بسأله ليه. النهاردة السكرين شوتس اللي باينة هنا على الشاشة، ده واحد في خلال بقالنا مثلا 5 أسابيع أو 4 أسابيع خس 3% دهون. تمام، وهو وزنه كبير، يعني وزنه مش صغير. 100 حاجة و70 باوند، 100، وزاد 2 أو 3 باوند عضلات. أنا مش فاكر الأرقام، بس يعني منزل لكم السكرين شوتس. يعني المهم إن هو خس 3 كيلو، سوري 3% فات، ووزنه كبير. الراجل ده هنا بقى التركاية، إن الراجل ده يا جماعة بياخد فقط 80 جرام بروتين إلى 90 ماكسيمم، وما بيقدرش يزود عن كده. ورغم ذلك زاد عضلات. الراجل وزنه فوق ال 100، 100 حاجه، 175، 177 باوند. يعني بأقل حسابات في الدنيا، لو بناخد للباوند 0.7، مش عايز ادخل الناس في حسابات يعني هياخد في الغالب 120 جرام بروتين المفروض عشان يمنتين، يمنتين العضلات وهو بيخس. صح يا جماعه؟ مش العلم المنتشر بيقول كده؟ طيب الراجل ده يا جماعه ده حقيقه والله، بياخد 80 جرام بس بروتين الى 90 جرام بس بروتين، وخس دهون 3%، وزاد عضلات، مش سبق، زاد عضلات. كيف؟ انا عايز وجهات نظر. تمام، انا عندي وجهة نظر، لان الكلام ده مش مع اول كيس معايا، حصل معايا انا شخصيا، وما بتكلمش وانا باخد ستيرويدز، لا من غير ستيرويدز. حصل مع اكتر من حد بمرنه كتير. وانا بشكل شخصي، وانا عندي حسبة مختلفة شوية بحتة قصص البروتين دي، ممكن ابقى اقولها. بس انا عايز اعرف وجهات نظر الاول. يعني انتوا شايفين ايه ممكن يبقى السبب ان الواحد يكون بياخد الكم ده القليل ومش يثبت، لا يزيد عضلات ويخس دهون، مع العلم بيتمرن فوق الساعتين كل سيشن، منهم ساعة في حدود من 40 دقيقة ل 50 دقيقة كارديو، والباقي حديد وحاجة بنت لذينة، سفاح. والغيره طبعا مع اختلاف تفاوت المستوى بتاع التمرين بيبقى ماشي ازاي. في ناس طبعا بتمرن اقل من كده بكتير، ساعة فقط وغيره. بس ده منتشر، اللي عنده اجابة ويا ريت يكون حد من المجال او جرب على نفسه شيء من هذا، يقول لي وجهة نظره ممكن يكون ده ليه. لو لقيت كده اجابات ان شاء الله مفيدة لينا كلنا، انا اول واحد هستفاد وهنشرها، وكمان هقول وجهة نظري في الحتة دي، لان انا بصراحة عندي وجهة نظر كده، بس مستني اسمع.